كيف حالك؟ ليش هيك حامل اخوك؟ انت عصب من السيارة. طيب وين مودياها؟ بدي اروح عرشتنا. وانت مش تعبانه وانت حاملاها هيك؟ تعبانه ولا لا؟ تعبان وصعب عليها او مش قادر. وين رايحه انت هالبيت؟ انا رايحة من في المنتزه البريج؟ اه. طب تعال اخذك معايا. يلا اطلع بدي اخذها معايا. بتحبي اختك عشان حملاكي كانت؟ طلع علي. يلا مع السلامة.